إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مجيبا لمن دعاه لا يخيب من رجاه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه ومصطفاه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. فتقوى الله أجمل ما أظهرتم وأكرم ما أسررتم. اشكروه على ما أولاكم، ما أمسى بكم من نعمة أو بأحد من خلقكم أو بأحد من خلقه فمنه وحده لا شريك له. هنيئا لكم هذه الأيام، هنيئا لكم أيام هذا الشهر المبارك ولياليه. هنيئا لمن عمر شهره بطاعة ربه وشكر مولاه. أكثروا من حمد ربكم وشكره وذكره، فإن العبادة صيام وصلاة وغيرها، وإنما يعظم أجر العبادة بحسب ما فيها من ذكر لله جل وعلا. قال عليه الصلاة والسلام: سبق المفردون. قالوا: ومن المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. رواه الإمام مسلم. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: أفضل الصوام أكثرهم ذكرا لله عز وجل في صومهم. أيها المسلمون، ستمضي أيام شهركم سراعا، وستمر لياليه تباعا، وستطوى صحائف أعمالكم على ما قدمتم فيه لأنفسكم، وسيكون من شأن الموفقين فيه تحصيل وافر للأجور وسعادة في الدنيا ويوم النشور. وسيبكي أقوام أسا وندما على ضياع الليالي وفوات الأوقات، فاستبقوا الخيرات وتداركوا الأيام المباركات الباقيات الصالحات. صح عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه قال: رغم أنف امرئ أدرك رمضان فلم يغفر له. عباد الله، في أيام هذا الشهر مغانم كثيرة: قراءة للقرآن، وقيام في الليل، وصدقة وصيام، وصلة ومعروف، وعطف وبر وإحسان. رمضان زمن البذل والعطاء والجود والسخاء. كان نبينا صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان. رمضان شهر يجود الله فيه على عباده بالرحمة والمغفرة والعتق والرزق، فمن جاد الله عليه، ومن جاد على عباد الله جاد الله عليه بالفضل والعطاء. والجزاء من جنس العمل، والجمع بين الصدقة والصيام من موجبات الجنة. قال عليه الصلاة والسلام: إن في الجنة غرفا ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. فقام أعرابي فقال: لمن هي يا رسول الله؟ قال: لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. رواه الإمام الترمذي. ويقول الله عز وجل في كتابه الحكيم: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول: رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه، فطوبى للمستغفرين. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أيها المسلمون،
فالبذل مع السماحة دليل على صفاء النفس ونقاء السريرة وطيب المعدن، والخلق كلهم عيال الله، وأحب الخلق أنفعهم لعياله. وفي حال التوفيق إلى البذل والإنفاق فإنه ينبغي الحذر من دفع الأموال إلى المجهولين أو أي جهة مجهولة تدعو إلى جمع التبرعات والأموال، والواجب أن لا تدفع الزكوات والصدقات إلا لمستحقيها فتلمسوها فيهم. عباد الله، ربكم جل وعلا هو الذي يعطي ويمنع ويخفض ويرفع، وهو الذي استخلفكم فيما رزقكم فيه، فلينظر كيف تعملون. ألا فاتقوا الله عباد الله، وأروا الله من أنفسكم إقبالا زكاء وزكاة وتوبة. تفقدوا إخوانكم وأرحامكم وجيرانكم والمحتاجين، وابذلوا المعروف وإن قل. قال الله تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ثم اذكروا الله على الدوام، أن الله تعالى أمركم بالصلاة والسلام على خاتم رسله محمد بن عبد الله، فقال جل وعلا في كتابه الحكيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك محمد، وارض اللهم عن آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وخلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق والتوفيق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه وولي عهده لما تحب وترضى، وهيئ له البضانة الصالحة الناصحة يا سميع الدعاء. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا واقض حاجاتنا وأصلح نياتنا وذرياتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وزكواتنا وصدقاتنا. اللهم كما بلغتنا أول هذا الشهر فبلغنا آخره، وبارك لنا فيه، واجعلنا يا ربنا فيه من المقبولين.